حجاجنا الكرام، الله يتقبل طاعتنا وطاعتكم سلفا. اليوم شرقيات الامين ابو حيان فتح موسم هدايا الحج، مشان ما تتلبكوا قبل ما تطلعوا على الحج تتفضلوا لعنا لهون، بتختاروا باذن الله تعالى تشكيلي بحر واسعار وعروضات وجملة الجملي. وين ما كنت عم تشوف هذا الفيديو بكل سوريا عندنا خدمة شحن باذن الله تعالى، البضايع بتوصل لعندك والدفع ان شاء الله تعالى قدام باب البيت. بالنسبة يا جماعة لشرقيات الامين ابو حيان من الجلابيات من الهدايا باذن الله تعالى هو الاول، رح نتعرف انا وياكم، خليكم معنا بهالفيديو. بداية شوفوا لي هيك سداج الصلاة، طبعا ساتان يا جماعة، جميع الالوان تبدا ب$1. في عندكم تشكيله بحر وموديلات بحر، عندكم هاي الترتيبه بتجي بهيك ظرف يا جماعة، اللهم صل على سيدنا محمد، كمان جميع الالوان وقطع كلياتها ثقيلة، ومعكم حرية الاختيار من 1 لل4. شوفوا لي هيك ترتيبي، اللهم صل على سيدنا محمد. هذا اللون الاول، طبعا ثقيلة هاي بكل معنى الكلمة. هذا اللون الثاني مثل ما انكم شايفين، وهذا الثالث، اللهم صل على الحبيب محمد، وهذا الرابع، طبعا قطعة ثقيلة يا جماعة. وقت انتم عم تاخذوا من عند شرقيات الامين ابو حيان عم تاخذوا جملة الجملة واسعار مدروسة. ومثل ما انكم شايفين هون يا جماعة عندكم مساويك بكل انواعها وكلها الثقيلة ان شاء الله تعالى. في عندكم هون اغطية الصلاة او مثل ما بقول ترتيبة نسائية كلياتها متواجدة، اللهم صل على سيدنا محمد. حتى زينة الحج متواجدة كلياتها، مثل ما انكم شايفين هون، يعني حتى شناتي الهدايا الحج بتحطوا بقلب الهدية ما نسيانين، اللهم صل على سيدنا محمد، كلياتها قطع يا جماعة. يعني شفت عندكم تيجوا لهون بتجهزوا اموركم وعلى 24. مثل ما انكم شايفين حتى اطواق كمان للبنات. بالنسبة يا جماعة هون للمسابح، اللهم صل على سيدنا محمد، يعني فيكم تقولوا هني هون المنبع، اكثر من 50 ل 60 نوع مسابح، التركي والهندي والافغانستاني وكل شيء ان شاء الله تعالى بدكم اياه. وفي عندكم الثقيل وفي عندكم الوسط وفي عندكم الاسعار يلي بتخطر في بالكم، في عندكم العدادات كمان وفي عندكم العطور وتبارك الرحمن واللهم صل على سيدنا محمد. كل شخص عم يوحد الله او بيصلي على سيدنا محمد انت اكيد بدي ينابك ان شاء الله تعالى اجر وثواب. تتفضل لعنا لهون بكل الاحوال، بتاخذ من عنا اسعار جملة الجملة وما بنخليكم غير رضيانين باذن الله تعالى. كيف بدكم شرقيات الامين ابو حيان معكم واسعار وعطوا مدروسة يا جماعة. وبتتفضل لهون، بدك تبدل بنبدل لك، بدك توصل لمنطقتك بنوصل لك. واكيد ما رح ننساكم قسم الجلابيات يا جماعة بسعر $3 النص كم يا جماعة، اللهم صل على سيدنا محمد، بجميع الالوان وجميع المقاسات وقطعه كثير مرتبه على $3. وشوفت عينكم على التشكيلي البحر. واكيد ما رح ننساكم قسم الطواقي، الشماخات، المزويات وتشكيلي وموديلات ان شاء الله تعالى بتصير خاطركم. واذا ما بدك توجع قلبك وبتيجي لعنا يا جماعة بتاخذ القماش النوع الاول بجميع ان شاء الله تعالى الترتيبي. واذا عندك ان شاء الله تعالى كثير اصدقاء اكيد بدك هيك قماش بكل الالوان، اللهم صل على سيدنا محمد. شفت عينكم على التشكيلي والموديلات البحر، وعندنا ان شاء الله تعالى اسعار كلها جملي ونفرق. بالجد بالعمل بالبشر بالأمل نبني محررنا نفديه بالمقل. وعلى مسؤوليتي يا جماعة كل شيء بدكم اياه بيتضمن شرق. اخر شيء على مسؤوليتك. ايه 3 2 1. ويا جماعة ما حسنا نصور كل الصالة، كل شيء بدكم اياه متواجد، أقمشة، جلابيات بأنواعها، المسابح، اللهم صل على سيدنا محمد، الشماخات، السداجات، الهدايا، العطور، اشنو نعد لكم؟ الطاقيات لأطفالكم، كل شيء بدكم اياه موجود. وباذن الله تعالى من الصفر حتى المي وعلى كفالتي انا. بتتفضلوا لعنده وبتقولوا له اجيناك عن طريق محمد جميل، اعطينا العروضات واعطينا الاسعار، رح تاخذوه باذن الله تعالى فوق حبه مسك. طبعا العنوان يا جماعة مدينة الدانا، طريق الدانا الزراعي معروف، مقابل جامع عمر بن عبد العزيز، شرقيات الامين ابو حيان. مين ما سالت بالطريق بدلك. والسلام عليكم ورحمة الله.